بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقائي الغاليين، أسعد الله مساءكم بكل خير. أهلا وسهلا بكم في سلسلة فيديوهات الستيل ستراكشر فابريكيشن. وفي فيديو اليوم هنتكلم فيه على أحد المشاكل والعيوب والحلول بتاعتها اللي ممكن تقابل مهندس الانتاج في الورشة، الا وهي معالجة الديستورشن الناتج عن عمليات اللحام، وخاصة عمليات اللحام الاوتوماتيك. وعشان نعالج العيوب ده في عندنا طريقة، وهي طريقة سهلة جدا وطريقة افكتيف بنستخدمها، وهي طريقة اللي هو الثيرمال هيتنج. وعشان اقدر استخدم الثيرمال هيتنج لازم اسخن الماتيريال اللي عندي تمام في الستيل ستراكشر على هيئة اشكال او انماط، او بنقول عليها باترن. وفي الحقيقة احنا عندنا 4 اشكال رئيسية للتسخين، او 4 انماط رئيسية للتسخين بنقول عليها اللي هو الهيتنج باترن. اول شكل معانا او اول نمط معانا وهو السبوت هيت. السبوت هيت ده يا جماعه زي ما هو واضح قدام حضراتكم دلوقتي على الشاشه. بجيب اللي هو بيك اللي هو التسخين او بيك اللمبه، وببدا اسخن في مسارات دائريه تمام كده. ببدا من نص قطر او من دايره صغيره الى دايره كبيره الى دايره اكبر الى دايره اكبر لحد ما اسخن الماتيريال اللي عندي، وبناء على شكل العيب اللي موجود. طب امتى بستخدم اللي هو السبوت هيت؟ قال لك والله يا جماعه بستخدمه في حاله القمر للناس اللي اشتغلت في بيلت اب سيكشن. احيانا واحنا بنجمع البيلت اب سيكشن بتيجي تلحم من الجنب الاولاني والجنب الثاني تمام كده، اليمين وشمال الويب، وخاصه لو الويب عندك تخانته رفيعه، فبيحصل حاجه كده بنقول عليها شرينكج في قلب الويب، فتلاقي الويب عمل كوم كده او هضبه صغيره، ده بنقول عليها اللي هو الشرينكج اللي حصل. فعشان نتغلب على المشكله دي بجيب اللمبه القطعيه بتاعي تمام، وببدا اسخن في مسارات دائريه عشان اتغلب على النوع ده من الديستورشن. وفي الحقيقه النوع ده من الديستورشن بنقول عليه اللي هو الاويل كاننج تمام كده. وبيحصل برضو في اللي هو القطاعات الصغيره، وخاصه في المدادات او البرلين تلاقي حته كده بارزه. عشان اقدر اتغلب على ده فبقدر بستخدم اللي هو نمط التسخين اللي هو السبوت هيت، وده اول واحد معانا من انماط التسخين. تاني نوع معانا وهو اللاين هيت. واللاين هيت ده يا جماعه اللي هو خط التسخين. وبجيبه في الحاله دي او في الشكل ده، بجيب اللي هو بيك القطعيه بتاعي او اللمبه بتاعي، وببدا اسخن في شكل خط. بس وانا بسخن في شكل خط بعمل الخط ليه عرض شويه كده، ببدا اسخن في تخانه صغيره او في عرض صغير، وببدا امشي في حدود خط زي ما هو واضح قدام حضراتكم دلوقتي على الشاشه. طيب النوع ده انا بستخدمه امتى؟ قال لك والله انت بتستخدمه في حالتين. الحاله الاولانيه اللي هو البليت وورك عشان تشكل البليت وورك اللي عندك او الاشكال المعقده، والحاله الثانيه اللي هو في صناعه السفن عشان تبدا تشكل الصاج اللي عندك اللي هو بياخد شكل اللي هو المركب او السفينه اللي عندي. وفي الحاله ديت بنقول عليها اللي هو الشيب يارد تمام كده تمام. ثالث نوع معانا من انواع او انماط التسخين وده بقى الاشهر على الاطلاق في مجال الستيل ستراكشر، واللي انا بستعدل بيه الكمر بتاعي لما يكون عندي الكمر فيه ديستورشن اللي هو فيه سويب او كمبر، بقدر بستخدم النوع ده وهو الفي باترن. والفي باترن ده يا جماعه عباره عن بنقول عليه بالبلدي اللي هو مثلثات التسخين. ومثلثات التسخين ديت لما باجي استخدمها بجيب اللي هو بيك اللمبه بتاعي، وببدا اقف عند اول نقطه في المثلث بتاعي، وابدا امشي زجزاج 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 كده، او بنقول عليها ديل سمكه، لغايه ما بقدر اعمل في. ببدا من عند الراس من هنا، وببدا اعمل مسارات لغايه ما اعمل الفي بتاعي. طيب شكل الفي هيبقى بناء على ايه؟ هقول لك ده والله هنتكلم فيه في الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله، بناء على الكيرف اللي حاصل او السويب او شكل الكيرف اذا كان محدب ولا مقعر. فهنقول في الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله هنبدا ازاي، وهنبدا ناخد
اشكال وانواع ازاي اقدر استعدل وازاي ابدا اشكل في القمر ده. والنوع ده زي ما هو واضح قدام حضراتكم دلوقتي على الشاشه بنقول عليه اللي هو الفي هيت. تمام كده. اخر نوع وهو النوع الرابع اللي معانا وهو البلوك هيت. والبلوك هيت ده يا جماعه بنستخدمه تمام بيبقى على شكل زجزاج، بس المره دي بقى مش هيبقى على شكل مثلث، لا ده هو هيبقى على شكل مربع او مستطيل. تمام كده. بنبدا بنمشي بشكل حلزوني زي ما هو واضح قدام حضراتكم دلوقتي على الشاشه، حلزوني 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 تمام لحد ما بنعمل الباترن بتاعنا زي ما قلنا على شكل مستطيل او شكل مربع. طب النوع الباترن ده هستخدمه امتى؟ قال لك والله بتستخدمه لما انت تكون عايز بقى تشكل في القمر، انت مش عايز بقى تستعدل، لا ده انت عايز تشكل في القمر وتعمل فيه كيرف، سواء بقى القمر بيلت اب سيكشن او يو سيكشن او اي سيكشن. وده بيستخدم مع كمان ايه بقى مع الشكل الثاني اللي هو الفي هيت. وان شاء الله في خلال الفيديوهات اللي جايه هندي امثله على اشكال التسخين دي وازاي اقدر استعدل وازاي اقدر اشكل في قمر الستيل ستراكشر باستخدام الاربع انواع اللي احنا قلنا عليها اللي هو السبوت هيت واللاين هيت والفي هيت والبلوك هيت. كده وصلنا لنهاية فيديو اليوم، ودي كانت مقدمة بسيطة كده على أشكال التسخين. وإن شاء الله في الفيديوهات اللي جاية هنبدأ نستعرض الحاجات دي ونشوف الابليكيشن بتاعها في الستيل ستراكشر. ومش بس الستيل ستراكشر، لا ده كمان في البايبات. لما يكون عندي بايب وعايز استعدلها أنا هستعدلها إزاي باستخدام الأربع أنماط اللي هم بتوع التسخين. أشوفكم على خير في الفيديوهات اللي جاية. شكرا، سلام عليكم.